ضحكتي. بداية ماشي حاله، والله ماشي حاله، سمي بالله واتكل على انت الله. اعطيت شو؟ والله الصوت حلو بس عندك البحر شوي هاي لما تقول يا. السلام عليكم، الله يسعدكم يا رب، تحياتي لكم وهي رجعنا اليوم من جديد. انا اسف كثير، بعتذر منكم، طولت الغيبه كثير، بس انتم بتعرفوا وضع كورونا والمشاكل ونهار الاحد حظر وهيك، فانا بعتذر ما نزلت شيء، فما بدي اخرب المحتوى وانزل غير شيء، فصبرت شوي والحمد لله الحمد لله ان شاء الله الحظر ومن هون رايح ان شاء الله كل اسبوع في فيديو او فيديوهين باذن رب العالمين. جيناكم اليوم فيديو جديد، تمام؟ قبل ما اقول لكم شو هو الفيديو الجديد، حابب اقدم شكري لكم، الله يسعدكم يا رب، وبشكركم من كل قلبي عن جد، الله يسعدكم يا احلى ناس. شكرا على 13500، يعني عن جد رقم كثير حلو، بتشكركم من كل قلبي. وشكرا شكرا شكرا لاخوتنا العراقيه، عن جد بتشكركم من كل قلبي، كفو ما قصرتوا. اخير ربكم التعليقات الحلوه، كل شيء منكم حلو، اللايكات، كل شيء طلع منكم بجنن، كفو يا عراقيين. وانا نزلت هذا الفيديو وهذا الفيديو، كنا عملت هاي التجربه بس حتى اشوف ردة فعل السوريين، بيحبوا العراقيين ولا لا، وكلياتنا ان شاء الله نحن يا اخوات. ما بدي اطول عليكم بالمقدمه، اليوم الفيديو الجديد هو ما راح لكم عليه، يلا امشوا معنا حتى نشوف الفيديو. بس قبل ما نروح اهم شيء السبسكرايب والاشتراك واللايك والتعليقاتكم الحلوه، الله يسعدكم يا رب. يلا بدي اغني يعني، تمام؟ بدي اقدم يعني، بدي اغني بس واسمع، انا واقف واحد من الشارع واسمع صوتي، فشوف يعني يا بيقول لي روح قدم تصير مطرب، يا ما بيقول لي بتمنى ارجع بيتك احسن لك يعني افضل لك. تفضل. عراقي عربي. لا انا شوف بس بضحك عليها، لا هذا تصير عليها بس هيك اسمع صوتي يعني ان شاء الله بالتالي يعجبك، فانا حبيت اوقف واحد من الشارع واشوف. اهلا وسهلا. شو بتحب تسمع؟ والله انت اللي انت اللي بتحب تغني. هب اغني ابو وديع، شو رايك ابو وديع؟ بتحب ابو وديع؟ ليش؟ مطرب كويس. تمام. بيسألوني الناس عنك يا حبيبي، بيسألوني الناس عنك يا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يحسدوني على ضحكتي. والله في شو صراحة في عندك بحر كويس يعني شو تعطيني يعني؟ هو بدك شوية تدريب يعني، بس بحثك كويس يعني صوتي حلو ان شاء الله اكيد. ايه بس انه بده شوية تدريب يعني بدون مجامله. لا عن جد. طيب. ابو احمد حبيبي، عروس ابو احمد. طيب بسمعك غير شيء ولا؟ هلا من هي بينت. كم بارك الله فيك. يعني شلون؟ من نبحة الصوت يعني. هي انه هيك. بس حسيت هيك كانه يعني اول ما غنيت حطيت ايدك على راسك، يعني حسيت انه اكلت صواب يعني. لا ما اكلت صوتي ما حلو او انه صوتك كويس يعني صراحة، بس انه بده تدريب يعني. بده شوي يعني. يعني بس صوتي حلو يعني. كويس. يعني بتنصحني ان شاء الله بقدم؟ توكل على الله، بس تدرب قبل ما تقدم. بدي اتدرب يعني. بس صوتي حلو يعني. بس انا كونه حبيت اوقف واحد من الشارع بس يسمع صوتي يعني. خلص توكل على الله. يعني خلاص يعني تدريبه يعني. يعني 100%. ايه بس تتدرب قبل ما بدي تدريب يعني. ما تمام. يا دحين الكاميرا هنيك موجوده. والله يعني الله. هلا طلعت على التيك توك يعني. على اليوتيوب مباشرة. حبيبي تحياتي لك. ما تواخذنا بس هيك انا عم نسوي مقالب بالناس، عرفت كيف؟ والله مقالب كويس يعني. شو رايك؟ شو رايك بها الصوت حلو ولا لا؟ والله صراحة انا قلت لك صراحة يعني ما وقتها. حبيبي تحياتي لك، الله يسعدك يا رب. شباب يعني. يحسدوني الناس عنك يا حبيبي، بيحسدوني على ضحكتي. والله يا ابو خالتي شوف يعني ما بدي يعني اكذب عليك واقول لك انه ممتاز. انا بدي الصراحه، انا مبدئيا الصراحه مبدئيا والله العظيم يعني مبدئيا هيك بدايه ماشي حاله، والله ماشي حاله، سمي بالله واتكل على انت الله. اعطيتها ضحكه، اعطيني يعني مبدئيا صراحه انا ما بدي تفضل. انا بحكي لك صراحه عشان انه يعني حط لك معنوياتك واقول لك لا عادي، بس الواحد انا وقفت، ليش وقفتك بالشارع؟ بس تشوف انه
يا والله ما يعجبك شيء يعني. حلو يعني. مبدئياً بس والله. تكون بدك تعلي صوتك يعني. ايوه. يكون مثلا في عندك شي واحد يقول لك. في هيك بالبحة بالصوت في شيء لا بدي هيك بدي صوت اخشن بشوي. احسن من شوي. بدي بحة يعني. انت شو انت حسيتك يعني انت عم تاكل بوظه وانصدمت يعني من الصوت. والله ما يزعل. قال لي عادي انا بدي صراحه. بدي شوي تخشوني شوي بالصوت هيك الصوت ناعم صير اعطيه اكثر. خجلان ميك انت خجلان لدرجه خجلان ما بدي الخجل هذا كله. ايوه والله ما بدي أخشن. يعني بتنصحوني 100% ولا شلون؟ اتوقع ولا بالاول اتدرب؟ لا تدرب لا تدريب. عملك ملاحظة على الصوت يعني صوت انه مبدئيا شو لك الصوت انه اعطيك اراء بشوي ولازم يكون اخشن من هيك. اخشن هيك. اخشن من هيك. طيب شيخ حبيبي الله يعطيكم العافيه بعد الله قلبي. يعطيك العافية. انا بس دقيقه هي الكاميرا هناك موجوده. لا تنصدم. عادي. حبيب قلبي وقعدتم فيها. الله يسعدكم. على اليوتيوب مباشره. عندكم مشكله تكون على اليوتيوب؟ لا عادي يعني. حبيبي بيسألوني الناس عنك يا حبيبي بيسألوني الناس عنك يا حبيبي الله يوفقك إلهي الله يوفقك بيحسدوني على ضحكتي يحسدوني على الله يعطيك العافية. يا سلام حقيقي انتوا لطاف والله انتوا لطاف جدا والله انت اللي مسخره يا شيخ. يعني بدك عليه شوي. بس انت حسيتك يعني ضحكت واخذتها مصدمه. بدك تعمل شوي لانه انت تخن صوتك زياده عن اللزوم. يعني اول بس ما تخليه مثلا خشن نعمه شوي اعطينه نعومه يطلع احلى. احلى يعني. ايه. بس يعني تنصحوني اقدم ولا بتنصحوني لا انه قدم بس نعم صوتك. يعني اسوي بروفا اول شيء شكلك يعني الصوت ما عجبك. تمام. بس نعم صوتك حلو. وتقدم لا تيأس تفائل. حبيبي كثر الله خيرك. حبيبي الكاميرا هناك موجوده. عندي عادي عادي. حبيبي قلبي تحياتي لكم حبيبي. الناس عنك يا حبيبي يحسدوني الناس على ضحكتي يا حبيبي بيحسدوني الناس عن ضحكتك يا حبيبي. لعبة بعيون عيون شو والله الصوت حلو بس عندك البحة شوي هاي لما تقول يا هنقطع على بعض ولا ايه؟ حبيبي طول بيها شوي بس الصوت والله حلو. يا شغلها ايه يخرب بيت سنينك. الصوت والله حلو. لا والله عبرها مزح عيبك من المزاح. ايش صار معك؟ احكي الصراحة عادي هو حكى رايك انت احكي رايك انا اليوم نزلت الشارع حتى صار رايك. تعلي صوتك شوي يعني حتى العالم تسمع شوي. تمام. بس لو والله لو بس عندك البحة شوي لما تطول بيها. ورا صوتك عندي صوتك هيك شغال. شو يا شباب الله يعطيكم العافية بس دقيقة شوي نحن الكاميرا هي موجودة. يحسدوني الناس عن ضحكتي يا حبيبي يحسدوني الناس على ضحكتي يا حبيبي يحسدوني. شو رايك؟ والله شوف صوتك حلو بس انه بحة
قوية يعني حيل. بدي صراحة أنت خليك شوي لهون، خليك شاركنا شوي بالموضوع، أنت لا عم تضحك، عم تتخبى ورا شايفك يعني، لا تتخبى ورا الكمامة. لا أشوف من ناحية صوتك والله كويس، بس إنه في بحة يعني في بحة مين ظابطة خالص بالصوت بلا يعني. معناتها ما أقدم يعني. لا ما أنصحك. ما أنصحك. والله الراجل ده بيتكلم كلام زي الفل. يعني 0%؟ لا 0 ما أنصحك خالص. بس لحظة شوي حبيبي على الكاميرا هناك موجودة. حبيبي قلبي، عندك مشكلة تكون معنا على اليوتيوب؟ عادي ما عندك أي مشكلة. حبيبي قلبي على راسي يا طيب حبيبي. لهون بكون خلص الفيديو، ما بتتمسخروا على صوتي. بتمنى تعطوني رأيكم بالتعليقات. صوتي بعرفه 0% صفر، تمام؟ الله يسعدكم يا رب. ولهون بكون خلص الفيديو، استنونا بحلقة جديدة إن شاء الله غريبا. الله يسعدكم يا رب، والمو مشترك بالقناة بتمنى بيشترك. السلام عليكم.